الآن نحن لو شغلنا ما راح تظهر مصغرات الشرائح لحضراتكم، لكن كل واحدة في مكانها موجودة. ولاحظوا الهنجر أو الإصبع الموجودة هون. فخلنا نجرب الانتقالات وحدة وحدة على سريع مع بعض. الشريحة الأولى، الله الله ولا أجمل من هيك. بس انتهيت بنقل مرة ثانية، بيرجعني للعرض الرئيسي بهيدي الجمالية، وبجي بختار الشريحة الثانية لحتى يعطيني هذا العرض الرائع والجميل والاحترافي بتركاية بسيطة وجميلة للغاية. تمام. بجي على الشريحة الثالثة، راح نشوف المحتوى بيظهر لي بهذه الطريقة بشكل جدا احترافي. تمام يا أصدقاء. بجي للشريحة اللي بعد المنة. تمام. يتم ظهور المحتوى أيضا بطريقة احترافية، ولما أنقر بيرجعني إلى الشريحة الرئيسية. نفس المبدأ، بجي بنقر بهذا المكان. تمام. بيظهروا معي شرائح كاملات، ولما بنقر بيرجعني. وبقي عندي آخر تنتين، خلينا نجربهم ونشوف الارتباطات والمصغرات. ما شاء الله الوضع جميل جدا جدا ومبهج بصراحة. يعني هذه الطرق اللي تعرض فيها الأشكال بطريقة احترافية. ويعني المشكلة أن الباوربوينت هو ليس مشكلة، المشكلة بصراحة فينا ما عم نقدر نقدر الإمكانيات اللي عمالي بيدعمني فيها باوربوينت في إطلاق العنان لخيالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي يا أصدقائي، أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. ولقاء اليوم على درجة عالية من الأهمية والاحترافية أيا يكن ميدان عملك واحتياجك لبرنامج باوربوينت، وأخص بالذكر السادة يلي بيقدموا حلقات البحث ومشاريع التخرج وما شابه ذلك. هذا موجه بصراحة لحضراتهم لأنه هو متميز جدا، وممكن يحصلوا بصراحة على معدلات عالية بمثل استخدام هذه التصاميم، وأيضا بروفايل الشركات أو تسويق المنتجات أو حتى التدريبات وحتى أي محاضرات بتحب أنك تقدمها لفرق العمل والجمهور بالعموم. قبل ما نبدأ طبعا بلقائنا اليوم، أحب أني أذكر برغبتنا بانضمامكم لدبلوم تصميم مشاريع احترافية في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. رقم الواتساب رح يكون موجود بوصف هذا الفيديو للتواصل مباشر وطلب الدبلوم. طبعا الدبلوم تكلمنا فيه عن كل ما يلزم من تصميم المحتوى، سواء كان المحتوى الصوتي أو المحتوى المرئي والانيميشن، وتطرقنا إلى العديد من البرامج الاحترافية، منها OBS ومنها الأدوبي إديشن ومنها الفوتوشوب والفوتوبيا والأدوبي إلستريتور، وأيضا شو بقي معنا كان في العديد والعديد من البرامج والتطبيقات يلي بتساهم معنا في إنتاج وابتكار محتوى احترافي فقدمناه ضمن هذا الدبلوم. لطلب الدبلوم بإمكانكم التواصل معي بأي وقت على رقم الواتساب الموجود بأسفل هذا الفيديو. وأيضا لطلب أي مشاريع ولطلب تنفيذ أي بروجكت على برنامج باوربوينت، بيسعدنا تقديم هذه الخدمة ضمن خدمة الانتساب الموجودة في قناة عالمكم. بإمكانكم تتسبوا أو تتواصلوا معي أيضا على الواتساب لطلب أي تصميم لأي بروجكت لأي عمل ضمن أعمالكم بالعموم، سواء كانت مثل ما قلنا تدريب أو تعليم أو حلقات بحث مشاريع تخرج. نقدم خدمة التصميم للمشاريع الاحترافية أيضا في قناة عالمكم، فبيسعدنا أن نقدم هذه الخدمة لحضراتكم. وأيضا تكرما لا تنسوا من زيارتي على قناة حكاية شغف، أكون جدا ممتن وسعيد بوجودكم وانضمامكم. طيب نبدأ على بركة الله. أعتقد كلياتكم الآن ضغطتم على مفتاح اللايك ابتداء ما هيك يا رب. نبدأ على بركة الله. طبعا في أقسام لسه أنا ماني مجهزة، هو الآن بروجكت يعني افتتاحي فيك تقول. الفكرة بالموضوع اليوم رح نصمم الواجهة الرئيسية باستخدام سلايد زوم، لكن بفكرة مبتكرة وجميلة للغاية. فالاهتمام الأعلى رح يكون للشريحة الافتتاحية. خلينا نحن نشغل على التقديمي ونتكلم في بعض النقاط البسيطة، وبعدها نبدأ بإعطاء الارتباطات لكل الشرائح مع هذا الشريحة الرئيسية طبعا من خلال سلايد زوم. فخلنا نشغل نحن بداية ونشوف هذا الشكل الجميل للشريحة الرئيسية. طبعا بإمكاننا وضع اللوجو للمؤسسة أو منظمة أو الشركة، أو كان مدرسة جامعة، لوجو شخصي أيا يكن. وعنا هون يعني موضوع العنوان اللي القسم بالكامل أو البروجكت بالكامل. طبعا
طبعا المنصة التفاعلية بتكون عندك اياها للشريحة الرئيسية بهذا المكان، وبإمكانك تضيف سلوغان بالأسفل، يعني اسم المقدم، اسم المبرمج، اسم المصمم، المحاضر، أيا يكن. طبعا وعندي 7 عناوين رئيسية راح تكون أو 7 محاور راح تكون الانتقال إليها، يعني هي عبارة عن 7 شرائح. الجميل في الموضوع هذه الحركة الانيميشن البسيطة شايفينها هون تعطي إيحاء أنه هذه البقعة تسمى بقعة حارة، يعني لا تشبه أي بقعة تانية على إيش ضمن فراغ العمل أو الشريحة. فنحن لو مررنا مشيرة لازم أنا لما أنقر هو الآن يبدأ باستعراض تأثير الزوم ويبدأ بنقلي إلى الشريحة اللي بتتكلم عن الخطوة الأولى. طبعا أنا لسه ما نفذتها، رح أنفذها الآن مع حضراتكم، عم بستعرض فقط سلايدات. فكيف ممكن نحن نصمم مثل هذه الشفافية، كيف نضع نصوص ونعمل حركات. خلنا نعيد مرة ثانية. تمام، خليني أعيد مرة تانية بهذا الشكل. هذه الحركات الجميلة يعني كيف ممكن احنا نشتغلها. الآن رح أضغط بشكل انتقال تلقائي للشريحة الثانية، تمام، ومن ثم الشريحة الثالثة. هذه الحركات والهوية البصرية تمام للمشروع كامل. طبعا من قواعد التصميم دائما نحافظ على الهوية البصرية. طبعا العنوان بيكون عندك على اليسار مع الأيقونة الخاصة بالتاب اللي انت دخلت عليه او التبويب او القسم، ويتم استعراض بعناصر انفوجراف مع حركة جميلة وبسيطة، يعني ما اخذنا غير هذه الحركة. طبعا هي حركة الفلاي ان. على العموم الآن كيف ممكن احنا نصمم كهوية بصرية لمشروع بهذه الجمالية؟ الآن طبعا أنا كنت مجهز بعض الصوريات استخدمتهم من الإنترنت، حملتهم أي موقع مجاني. طبعا كل هذه الصور محملة من موقع فريبيك، سبق وتكلمت عن هذا الموقع بشكل كبير. طبعا تكتب فقط في حقل البحث يعني بزنس فقط لا غير، يعطيك العديد من الصوريات، تكون هي صور مجانية بتقوم في تحميلها وبدء العمل عليها. خلني أبدأ بالنقر على نيو سلايد، أي شريحة جديدة، بنقب اليمين وبتوجه الى فورمات باك جراوند، وبجي بختار بيكتشر انسيرت، وبنختار من انسيرت من ملف، وبنحدد اي صوره انت بتكون محملها ومجهزها، وبتنقر مفتاح الانسيرت، فالصوره راح تكون معنا بالخلفيه. كيف ممكن نعمل البنر اليساري يلي راح يكون موجود عليه العنوان للشريحه بالعموم مثلا، او هي راح يكون بنفس العناوين لكل الشرائح. راح اتوجه الى انسيرت يعني اللي هي الادراج، ومن ثم شيبس اللي هي الاشكال. نختار المستطيل وبنكر مع السحب لارسم مستطيل بهذا الشكل. بختار له بدون حواف رسم، انكر باليمين وبتوجه الى فورمات شيب اذا كان البنر الخاص بالتنسيقات مش موجود عندك. الان رح نتوجه الى جريدينت فيل اي تعبئه متدرجه، بنختار لونين وليكن عندي على سبيل المثال هذا اللون، واللون الثاني خلي يكون عندي هذا اللون. اللون الثاني طبعا بعمله شفاف بنسبة 100%، وخلني اختار يكون عندي الاتجاه بالعكس، يعني اللون الازرق يكون عندي بالاعلى والشفافية تكون عندي بالاسفل، تمام. وهذه بالنقطة الاولى بقربها بنسبة تقريبا 20%، ما تكون شفافية بنسبة 100%، بحيث يكون في عندي منطقة عزل لهذا المكان عشان يوضح معي العنوان بالضبط. بكل اختصار بتوجه الى انيميشن هي الحركات، وبنختار فلاي ان، تمام، وبختار يكون عندي اياها من اليسار، تمام، وبتوجه الى خيارات التأثير ومنفعل البنر الخاصة بخصائص الحركة. بختار يكون عندي البدء مع السابق، بتعمل البدء الزمنية بالطريقة اللي بتناسبك، 1 1.5 2 ما عندك مشكلة، وبفعل وثب عند النهاية بحيث يعمل هذه الحركة الجميلة. لكن نحن الآن لاحظ لو شغلنا مرة ثانية أثناء الحركة يعني ظهر أو فقد شيء من الشكل هون، تمام، تحرك كاملا إلى الداخل وبانت عندي الخلفية. هذا يعتبر عيب بالتصميم، حبيت اني اركز على هذه الملاحظه. لحتى نحلها طبعا خلينا نصغر شوي، لحتى نحلها فقط اعطي مساحه للخارج بعض الشيء. الان احنا لو شغلنا خلاص يعني الان ما عاد يعني يبرز من الشكل او من الخلفيه عفوا اي شيء. الان بناخذ اي نص يعني اي تكست، خليني اختار اي تكست موجود، طبعا اختار كنترول زائد سي وبجي لهون كنترول زائد في. طبعا هذه عبارة عن نصوص عادية، راح افك الضغط عنهم، عندي أيقونة وعندي نص عادي وعندي بالأسفل نص، بحددهم كابلات وبختار كنترول زائد جي. بجي بحدد على الشكل الأول اللي عملت له حركة وباخذ ناسخ الحركة وبنكر مرة واحدة أيضا على إيش؟ على النص حتى يكون بنفس التأثير. لكن أنا بجي إلى الديلي أو التأخير، هذا هو التأخير، بجي بعمل تأخير بمدة زمنية بسيطة بحيث انه ما يكون في توائم او ما يبان ان النص موجود على الشكل، يتحرك بمعزل عن الشكل. لو شغلنا تمام، وضحيت نعيدها مرة ثانية،
تمام، تكون معنا بهذه الجمالية. طبعا عناصر الانفوجراف بإمكانك تضيفها وتحركها بنفس الطريقة. أنا يعني فلاي إن مستخدمها لكل عناصر الانفوجراف، لكن الفكرة كانت إنه أنا كيف بدي أعمل هذا البنر الخاص بالعنوان وأحرك الشكل مع العنوان. الأمر الثاني رح نجي لهي الشريحة ونبدأ بالعمل. الآن هي مقدمة الشريحة الرئيسية أو هي مقدمة المشروع عفوا، الاهتمام فيها الكبير يعني مركز الانطلاق الرئيسي للمشروع رح يكون من وين؟ من الشريحة الرئيسية. الآن كيف رسمنا هذه الأشكال وكيف يعني طلعنا هذه العناوين وعملنا حتى إيحاءات الحركة. لو شغلنا مرة ثانية لاحظوا إيحاءات الحركة الموجودة بجانب كل دائرة. هذا هو الاهتمام. الآن خلني أختار ديبليكيت سلايد، تمام، وبقوم بإزالة كل هذه الأشكال. طبعا ما بقي عندي هون غير عندي فقط إيش؟ العنوان، وتعلمنا كيف اشتغلنا تدرج مع العنوان بشكل كامل. الآن كيف رح أبدأ في موضوع الرسم؟ رح نكبر شوي ونبدأ خطوة خطوة وعلى 100 محلة. رح أتوجه إلى قائمة الانسيرت ومن شيبس اللي هي الأشكال نختار شكل بيضاوي، أضغط مفتاح شيفت طبعا وبنكر مع السحب لحتى أرسم دائرة وبضع حوالي اللمبة الموجودة هون. بختار لها خط بلون أبيض. موضوع التعبئة خلني أختار لون أبيض. أنا ما بنصحك أنك تختار بدون لون شيء. إذا كان أعطيت أمر معين وكذا يبقى الأمر يفعل على مساحة الدائرة وليس فقط على الإطار، اللي هي أقصد في الأوامر هي أوامر الإجراءات أو الارتباطات التشعبية. لكن حتى تتخلص من هذا اللون زيد الشفافية بنسبة 100%. تمام. طيب بهذا الشكل بضع يعني ولتكن معنا بصغر كنترول مع الشيفت يعني شوي بحيث تكون معنا بهيدي الجمالية. بتتوجه إلى قائمة الانسيرت وبتوجه إلى الايكونز وبنحدد أي 7 أيقونات 8 أيقونات حسب عدد الشرائح اللي عندك اياه. خليني أضيف 7، هي 2 3 4 5 6 7 وأعطي انسيرت. طبعا بجي بختار لون ابيض او لون قريب الى الابيض، يعني اذا حبيت مثلا، واذا حبيت تعمل شويه شفافيه لا باس بالموضوع، حبيت تعمل ظل لالون الموضوع بيكون جميل. هذه التاثيرات تبقى عندك، يعني الموضوع كيف بتحب انك تزين فبتزين. اضغط على مفتاح الشيفت ومنصغر الايقونات شوي لحتى ما ياخذوا حيز كبير. طيب بجي بحددهم بسحبهم على طرف وببدا بتوزيعهم بشكل جميل. عندي ايقونه اولى وايقونه ثانيه. طبعا في امكانيه اني احدد 3 اشكال، وخلني اتوجه الى طبعا الجرافيكس فورمات او الشيب فورمات، نفس الشيء الادوات نفسها موجوده، وبنختار التوزيع الافقي. تمام، توزيع افقي وبسحبهم مع بعضهم البعض الى هذا المكان. نفس الشيء بجي بختار، تمام، هيدي تكون عندي اياها هون وهذه تكون عندي اياها هون. طبعا البرنامج عم يعطيني هذه المقابض على الشاشه واضحه. تمام، ممتاز. طبعا حتى تساعدني في ضبط المواضع. هذه باخرها لهون مثلا، وهيدي راح تكون مقابيله. تمام، نفس البعد نفس المسافات، بس بحركها يبدو الى الاسفل شوي اعلى شوي. اذا احتكم عليك الموضوع حدد التنتين وبنختار يعني من إليجانت توب محاذاة إلى الأعلى حتى ينضبطوا معي بشكل جميل. وهذه الأخيرة خلي تكون معي هون مثلا بالمنتصف، وشفنا السناب يلي ظهر لي. كلام جميل لحد الآن. بعد ما تقوم بتوزيع الأيقونات بالطريقة اللي بتناسبك ما عندك مشكلة، خلني أعمل ديبليكيت للدائرة. أضغط كنترول مع الشيفت ومنصغر للداخل وبسحبها إلى هذا المكان بحيث تكون عندي إياها محاوطة تماما وفي المنتصف تماما مع الشكل. الآن رح أبدأ بعمل ارتباط بين الدائرة الكبيرة مع الدائرة الصغيرة. تمام، وأنا محتاج أنك تركز هون لأني بالإصدارات الحديثة لبرامج الأوفيس يعني في مزايا وخدمات بتعطيني لياقة في التحكم في جمالية الرسمة ومعنى التناغم أو التنسيق للرسمة. تمام، وبتسهل عليك العملية بشكل جميل. فخلني أختار من الأشكال أي قطعة مستقيمة. لاحظ الآن هذه النقاط اللي ظهرت، أنقر على هذه النقطة وبسحبها إلى ارتباط مع نقطة ثانية من الدائرة الثانية. خلني أول شيء أختار لون، خلني أختار سماكة أيضا وليكن عندي مثلا خلني أختار شرط وليكن يعني منقط. أختار بداية وأختار النهاية. تمام، يعني بحيث يكون عندي بهذا الشكل بداية ونهاية. خلينا نزيد كمان شوي. تمام، هذه بداية ونهاية. خلني نشوف إذا كان في خيارات أكثر. هذا السهم نعطي سهم تكبير شوي يعني وليكن معي بهذا الشكل. فقط موضوع الشرط أني أقلله نوعا ما بعض الشيء.
تسحب تعمل شفافية لهم بحيث يكون يعني السهم مش ظاهر بشكل قوي وحد يعني على التصميم، يكون معي بهذا الشكل. الآن هذا الارتباط مش جميل، لأني أنا محتاج يكون عندي تقريبا يكون عندي موازي أو سنتر، يعني في ضبط في تناسق، هذا اللي أنا قصدته. فبجي على الشكل هذا، لاحظ السهم موجود، بعمل استدارة. لاحظوا جمالية الارتباط، تمام، جمالية الارتباط بتحرك السهم، تمام. نفس الشيء بجي على هذه الدائرة، تمام، وإذا حبيت أنك تنقر وتعمل التفاف لآلة بنفس الطريقة، الموضوع جميل للغاية. هذا اللي أنا قصدته من ارتباط الأشكال بالخدمة الموجودة بإصدارات أوفيس الحديثة. راح أحدد السهم اللي رسمته مع الدائرة الصغيرة، طبعا مع مفتاح الكنترول أو مفتاح الشيفت، وبختار كنترول زائد دي يعني تكرار، وبسحبها على الشكل لهون، وليكن على هذا الشكل، بحيث يعني يكون عندي في المنتصف، وباخذ هذه النقطة وباخذها على ارتباط مع نقطة جديدة. ونفس المبدأ بجي على هذا السهم وبعمل ايش؟ هذا الروتيت او الاستدارة. بكل بساطة برجع بحدد الاثنين، بختار كنترول زائد دي يعني تكرار، بسحبها لهون، برجع بلغي التحديد وبحدد فقط السهم، وبسحب السهم عن النقطة الموجودة عندي اياه هون، وبرجع بعمل هذه الاستدارة لحتى احصل على افضل تنسيق او ضبط لايش؟ للدائرة مع السهم مع الارتباط بشكل كامل. كمان برجع بسحب لهون، بحاول يكون عندي اياه بالمنتصف، يمكن استعيد بالاسهم، ايدي صارت ترجف. طيب برجع بسحب هذه النقطة لهون، نفس المبدأ بجي بعمل الروتيت لحتى يكون نوعا ما الوضع جميل معي، تمام. طيب لاحظ الآن الدائرة الكبيرة لو عملت لها كمان روتيت يتحركوا معي كل الأسهم، فيني أضبط كل الأسهم مع بعضهم البعض، تمام. طبعا بعد ما تنتهي أيضا كنترول زائد دي بسحبها لهون، تمام، برجع بلغي التحديد وحدد فقط السهم وبعمل الارتباط، وبجي على هذه الدائرة وبعمل لها روتيت بهذا الشكل. بسحب دائرتنا لتكون معي تقريبا بالمنتصف، وليكن معي مثلا بهذا الشكل، جميل للغاية. كمان بعمل كنترول زائد دي، تمام، وبرجع بحدد وبسحب لهون، وبعمل ايضا روتيت حتى اضبط يعني هذا الوضع بشكل جميل. كمان برجع بختار كنترول زائد دي وبنقلها على الشكل الاخير، تمام. بحدد الآن هذا الشكل لحال أو عفوا السهم لحال، وبرجع بحدد الدائرة وبعمل الروتيت. الآن بإمكانك ترجع تنقر على الدائرة ونعمل ضبط لكل هذه الأشياء. لحظة جمالية، ضبط تقريبا لكل هذه الأشياء. فرقت عندي هذه الدائرة أنه هذه ليست على المنتصف تقريبا، بإمكانك تضبطها على المنتصف. وناخذ الأيقونة، خليني أعملها أول شيء سند تو باك، إرسال للخلفية، لتحدد معي الأيقونة هذه سند تو باك، بجي على الأيقونة وبضبطها بالمنتصف، والأمور أصبحت جميلة للغاية. الآن بحدد كل هذه الأشكال مع بعض البعض، طبعا بداية بحددهم مع بعضهم البعض كاملات، وبختار كنترول زائد جي، بعملهم ايش؟ شكل واحد. بتوجه إلى الانيميشن، وخلني أختار على سبيل المثال شيب، هذا التحريك، وبختار يكون عبارة عن زوم، وبختار يكون يعني من الداخل ليطلع معي بهذه الجمالية. ممتاز للغاية، تمام. الآن راح أخذ كنترول زائد سي لدائرة، وباخذ كنترول زائد في، وخلني أشتغل عليها هون على حدة. خلينا نجيبها لهون، معزل شوي، تمام. نطبق عليها بعض التأثيرات اللي تعطيني إيحاء الفيد يعني ومع الزوم. خليني أتوجه إلى إضافة تأثير توكيدي، يعني هو تأثير توكيد، هذا هو نمو مثل ما أنا شايفين بالضبط. وخلنا نفعل البناء الخاص بجزء الحركة، بسحبه للبداية بداية، وبخلي يكون عندي مع السابق. المدة الزمنية بتحكم فيها بالطريقة اللي بتناسبك، ما عندنا مشكلة فيها، تمام. نسبة التكبير 150 130 حسب حجم الدائرة اللي عندك، تحب تكبر ما عندك مشكلة أيضا في الموضوع. وبتوجه إلى التوقيت، وبختار يعني يضل يعيد الحركة طالما أنا موجود بالشريحة، تكرار حتى نهاية الشريحة، وبنعطي أوكي. بنفس الوقت بنفس التوقيت بضيف انيميشن جديد، هو الفيد، يعني تأثير خروج اسمه الفيد، يعني خليه يطلع بتضاؤل يخرج بتضاؤل. بنفس الموضوع بخلي يكون عندي مع السابق، وبسحبه يكون عندي طبعا في البداية، تمام. وبنفس التوقيت بعمل نفس المدة الزمنية، هون عندي 2، وبرجع هون كمان بسويها بمقدار أيضا 2، وخلي يكونوا مع بعضهم البعض. لاحظ الآن نحن لو شغلنا، ركز لي فقط على هذه الدائرة، ركز مع بعضنا البعض، لاحظوا الفيديو اللي صار، تمام، بهذا الشكل. نفس المبدأ بجي هون كمان بعمل تكرار
حتى نهاية الشريحة. تمام. إذا كان في بطء كذا أنت بتعالج موضوع السرعة بالطريقة اللي بتناسبك، بس أنا حبيت إني أعطي هذه الجمالية تعطي التوكيد، لكن موضوع المدة الزمنية تحكم في الطريقة اللي بتناسبك. بنكر وبسحب على هذه الدائرة وبعمل التطابق. تمام للغاية. بعمل إيش؟ هذا التطابق. تمام. وبختار كنترول زائد دي وبنسحبها لهون على الشكل الثاني، وكمان بكبر وبعمل التطابق بتأكد منه، أيضا كنترول زائد دي وبسحبها على الشكل الثالث، برجع مع الكنترول والماوس سكرول بعمل أيضا هذا التطابق. تمام. طيب كنترول زائد دي وبنسحبها لهون، بتأكد التطابق تام، كنترول زائد دي وبنسحبها على الشكل هذا. تمام يا أصدقاء. تمام. كمان برجع بختار كنترول زائد دي وبرجع لهون، بتأكد من وجود التطابق تام. لاحظ التطابق اللي صار معانا. تمام. طيب والشكل الأخير كنترول زائد دي ونسحب رسمتنا لهون، وكله موجودين مع الحركات. لأن احنا لو شغلنا طبعا في عندي مشكلة في بدء التأثير. هذا هو الجروب كامل. الجروب كامل فيك تسحبه على البداية ما في مشكلة، لكن أنا كنت حاطه عند النقر بخليه يكون عندي مع السابق. والآن بيشتغلوا معنا كل التأثيرات بهيدي الجمالية يا أصدقائي. طبعا احنا الآن يعني انتهينا موضوع الانيميشن الجميل للشريحة الافتتاحية، وكل أيقونة دلت على وجود ارتباط معين. الآن موضوع العناوين يعني هذه العناوين الموجودة هي يعني إجراء بسيط. يعني نختار من insert اللي هي إدراج شيبس مستطيل ذو زوايا مستديرة. بنصغر شوي وبختار له بدون خط رسم، والتعبئة بتكون عندي متدرجة. خلينا نتوجه إلى فورمات شيب. تمام. بختار جريدينت فيل تعبئة متدرجة من 3 ألوان. هذا اللون خليني اختار لون أبيض، هذا اللون لون فضي يعني درجة أعلى شوي، وهذا فضي مثلا الغامق. تمام. ومن لاينر بختار يمين ويسار او بالعكس. بيكون حصلنا الان على هذا التدرج. بتضيف التكست اللي بدك اياه وبتكرره على كل الاشكال. انا تمام يعني المفروض كنا نحن راسمينه مع الشكل الكامل ونضيف الحركه مع منه بشكل كامل، لكن ما حبيت اني انا اطيل الفيديو كتير، بس فكرته جدا بسيطه شرحت لكم اياها لحتى ما تقولوا الاستاذ احمد قصر معنا باحد الافكار. الله يحفظكم يا رب. الآن كل هذا العمل يلي قمنا فيه تجهيز للفكرة، والسر بهذه الفكرة والتركاية رح نشرحها للقاء اليوم. هذا العمل لحد الآن اللي استعرضناه كاملا هو عبارة عن تجهيز للفكرة يلي رح أقوم بشرحها. تمام. خلني أحذف هذه الشريحة وابقي فقط شريحتي الرئيسيه. انا كنت مجهزها خالص، وانا شرحت لكم كل شيء انا اشتغلت عليه تصميم هذا المشروع، كل شيء قمنا بشرحه. طبعا عندي الشريحه الاخيره ايضا راح اقوم بازالتها. اذا هذا هو المشروع، وشرحت لكم يعني اغلب التفاصيل اللي انتم محتاجينها بتزيين الشرائح بالكامل. الفكره الان انا قلت انه بدي انقر على هذا المكان يعمل زوم وياخذني الى الشريحه بتتكلم عن العنوان الاول اللي هي الشريحه، لكن بتأثير الزوم. فلهيك بتوجه إلى قائمة الانسيرت وبتوجه إلى خيار الزوم بالارتباطات وبختار سلايد زوم، وبنقوم بتحديد يعني كل هذه المصغرات كاملات طبعا لكل الشرائح الفرعية كاملات كلها عندي 7، وبنقر على مفتاح الانسيرت. طبعا ظهر عندي تاب جديد اللي هو الزوم الخاص بالزوم. خليني اضغط اول شيء على مفتاح الشيفت وبنقر مع التحريك للداخل لحتى نحن ايش نصغر يعني رسمات شوي. تمام. طيب ابدا بالترتيب على 100 مهلي. هذه عباره عن شريحه رقم 7 بنحطها هون، هذه شريحه رقم 6، وهذه رقم 5، وهذه رقم 4، وهذه رقم 3، وهذه رقم 2، وهذه رقم 1. طبعا نحن خلينا نعمل اجراء بسيط يعني معاينه افتتاحيه. لما انقل على سلايد زوم هو اعطاني ايش يعني استعرض لي الشريحه. انا بدي انقل مره ثانيه يرجعني الى الشريحه الرئيسيه، ما ينقلني على التالي. لاحظوا هو نقلني على التالي، انا بدي ايش يرجعني. فلهيك بجي الى هذه المصغره والى قائمه الزوم نعطي ريتيرن تو زوم،
يعني أنا رجعني إلى الشريحة الرئيسية، لا تنقلني على الشريحة التالية. نفس المبدأ return to zoom لكل المصغرات، بحيث أنه نحن إيش بعد ما نستعرض محتوى الشريحة وأنقر بأي مكان يرجعني إلى الشريحة الرئيسية. خلينا نشغل مرة ثانية ونحلها نقطة نقطة. لاحظوا الآن نحن رح نشغل، فأعطاني إيش؟ أعطاني المحتوى. لما أنقر مرة ثانية إيش رح يصير؟ ممتاز، رجعني من جديد إلى الشريحة الرئيسية. هذه الفكرة الأولى بما يترتب على موضوع الزوم لمصغرات الشرائح. لكن في عندي عيب واضح على التصميم، بأنه هذه المصغرات شوهت التصميم أساسا. أنا محتاج يكون في عندي آلية تانية أعرض فيها، يعني هذا رجعناها شوي، يبقى هذا الشكل هو الموجود مش المصغرة، وبحيث لما أنقر عليه ينقل لي إلى الشريحة نفسها تماما، بس أنا بدي أغير الصورة. بقول لك ماشي، هذه التركاية هي سر حلقتنا اليوم ولقائنا اليوم. خلني أتوجه أول شيء، أو قبل ما أتوجه، لما أنقر على أي مصغرة وتوجهت إلى قائمة الزوم، في عندي هون شيء اسمه change image، يعني تغيير الصورة. ممتاز للغاية، يعني أنت بتحسب بتغير الصورة. طيب أنا شو الصورة بدي أحطها؟ قال بدي أحط صورة مستطيلة لكن شفافة، بحيث أنه لما أركبها هون شو يعطيني اللي خلفه اللي هو هذا الشكل، لكن بالواقع هي عبارة عن صورة موجودة أنا عم بنقر عليها، اللي هي مصغرة إيش؟ الشريحة الثانية اللي هي الزوم. فبدي أعمل هذه الخدعة، تمام، وهذه تركاية جميلة. خلني أتوجه إلى انسيرت ونطبقها عملي عشان تفهموها معي بالضبط. أختار مستطيل وبنقر مع السحب وبرسم مستطيل على قدر فراغ الشريحة بإيش بالضبط؟ على قدر فراغ الشريحة بالضبط. طبعا بختار له بدون خط رسم. أما التعبئة بدون، قال لا، بجي بختار التعبئة وليكن أي لون، خلني أختار لون أسود مثلا، وبجعل الشفافية 100%. شو بنسوي؟ نجعل الشفافية 100%، لكن ما بقول له بدون تعبئة. بدون تعبئة يعني ما راح يكون في عندي مساحة لأنقر عليها، لكن هذه المساحة، خلينا نقلل شوي، هذه المساحة موجودة سواء كان اللون غامق ولا كاشف، لكن هذه المساحة متاحة لإيش؟ للرسم. تمام، شفافية بنسبة 100%. لاحظوا هذا المستطيل يلي نحن سويناه شفاف، بنقر عليه باليمين وبتوجه إلى Save as Picture، بقول له احفظ لي إياه كصورة. خلني أحفظه بنفس المجلد في التسجيلات، كنت عامل نيو فولدر هون بهذا المكان ومسمي بيكتشر 1، ما في مشكلة، لكن الصيغة هون PNG برضو ما في مشكلة، وبختار سيف وبقوم بإزالته. شو بدنا نسوي حاليا؟ نقوم بإزالته. إذا نحن رسمنا مستطيل، سوينا شفاف بنسبة 100% وبدون حواف رسم، وحفظناه كصورة PNG. الآن بجي إلى هذا الشكل بكل بساطة، بتوجه إلى قائمة الزوم وبعطي Change Image، تغيير الصورة. تمام، وبتوجه إلى ملف، طبعا إلى المكان حفظنا فيه هاي الصورة، وبعطي Insert. إيش اللي صار يا أصدقائي؟ يلي صار إنه تم استبدال مصغرة الشريحة بالصورة اللي قمنا بتصديرها، لكن الصورة أساسا هي شفافة، فما بين معي الموضوع إنه في عندي صورة هون. خلينا نجرب ونشوف. طبعا تمام، هلا لحد هذا بنخلص منه، لكن الارتباط لاحظوا هو موجود ولا اجمل من هيك. طيب انا كيف راح اتخلص من هذا الاطار، مع اني قلت للصوره نحفظ غير اطار الزوم شيء واطار الصوره شيء اخر. تمام، برجع الى الزوم، هذا هو الزوم بوردر، هذا الزوم بوردر هذا خاص بالزوم، فبختار نو لاين، خلاص ما ضل عندي مشكله فيها. بنفس الطريقه بجي على الشكل الثاني Change Image، بحدد الصوره من ملف نفس الصوره، وبختار Insert وبختار بدون خط رسم للمصغرة. نفس الشيء للكل، بجي بعطيها تغيير الصورة وبلغي الحواف. نفس المبدأ الشريحة التالية، بختار بالملف بحدد الصورة وبعطي Insert وبلغي البوردر، وبجي لهون نفس المبدأ كمان بعطي من ملف، تمام، وبلغي البوردر، ونفس المبدأ بجي على الصورة ما قبل الأخيرة. تمام يا أصدقائي، بجي بغير، تمام، وبلغي البوردر، عفوا، تمام، وبجي كمان على الأخيرة بنغير الصورة، تمام، وبلغي البوردر. فالآن نحن لو شغلنا ما راح تظهر مصغرات الشرائح لحضراتكم، لكن كل واحدة في مكانها موجودة. ولاحظوا الهنجر أو الإصبع الموجودة هون. فخلنا نجرب الانتقالات وحدة على سريع مع بعض. الشريحة الأولى، الله ولا أجمل من هيك، بس انتهيت بنقل مرة ثانية بيرجعني للعرض الرئيسي بهيدي الجمالية، وبجي بختار الشريحة الثانية،
لحتى يعطيني هذا العرض الرائع والجميل والاحترافي بتركاية بسيطة وجميلة للغاية. تمام، بجي على الشريحة الثالثة، راح نشوف المحتوى بيظهر لي بهذه الطريقة بشكل جدا احترافي. تمام يا أصدقاء، بجي للشريحة اللي بعد المنة. تمام، يتم ظهور المحتوى أيضا بطريقة احترافية، ولما أنقر بيرجعني إلى الشريحة الرئيسية. نفس المبدأ، بجي بنقر بهذا المكان. تمام، بيظهروا معي شرائح كابلات، ولما بنقر بيرجعني. وبقي عندي آخر تنتين، خلينا نجربهم ونشوف الارتباطات والمصغرات. ما شاء الله، الوضع جميل جدا جدا ومبهج بصراحة. يعني هذه الطرق اللي تعرض فيها الأشكال بطريقة احترافية، ويعني المشكلة أن الباوربوينت هو ليس مشكلة، المشكلة بصراحة فينا ما عم نقدر نقدر الإمكانيات اللي عملي بيدعمني فيها باوربوينت في إطلاق العنان بخيالي. تمام، فقط تركايات بسيطة ممكن نطلع منها أشياء جدا احترافية. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم. كالمعتاد فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم، وبذكركم مرة أخرى، أو يمكن أنا ما حكيتها بداية الفيديو، لطلب هذه الملفات خدمة الانتساب في قناة عالمكم بتخولكم بالحصول على كل ملفات الأعمال يلي بقدمها على قناة عالمكم. ألقاكم على خير وأترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.